هو مستني الامر منك على فكره. كل قول له كل ماما. كل مام كل مام، طالما انت مستني الامر كل مام. ايوه كل مام. انت مالك واقف على الطبليه كانك واقف على ميتنج ليه كده؟ طبليه واكله دلوقتي نص انا جسمك. جمعتكم عشان ندوق الليمونه سوا. اول مره اقعد يعني. ايوه شفت الرميه؟ الا لكلته ده ادوق تاني كده. شيل البذره بس يا فتحي. ايه البذره اهي. لا عجبته ولا ايه؟ لا عجبني انه بيدوق ويرميها رميه. هو ده. في حاجه بتشدني لكن مش عارف ايه. اجي معاك اجي معاك. ايه انا هاكلها؟ ده مدياني. خد دي. لا سيبه، انت هتاكله يا فتحي. لا خد. ايه ده؟ مش عايزها خلاص. لا بيقول لك انت. يا عم والنبي خد. مام كل مام. كل ما بس. ليه خد. ده مقلب يا موهي وانت سقطت فيه. مش عايز ياكلها تاني. خلاص عرفتها. هو مش عايز يشوفها قدامه اصلا. لا هي هياكلها والله. اهو. لا ايه انت بتمسح الطبليه؟